السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. سبحان الله. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. إن ربك هو الخلاق سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ولقد آتيناك سبعا من المثاني
وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني كما الذين جعلوا القرآن عظيم كما أنزلنا على
فاصدع بما تؤمر الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بسم الله الرحمن الرحيم
أيحسب أن لن يقدر عليه يقول أيحسب أن لم يتيما